استقبال الشعب والطاقم أثر بيهم كثير. قالوا نعرف إنه لبنان ما راح شيء. كمان تزامن مع ذكرى ميلاد القائد عبد الله أوجلان، اللي بالفعل حاليا نحن بدورنا كمان نحيي النضال اللي قام فيه، نحيي المقاومة اللي لازم عن طريق الإعلام الخارجي. لازم. نتواصل مع الخارج. نحن مين يجي تمام، نحن مفتوحين، اما نحن ما بنكون بالمبادرة، نحن بنصل له. بس بهالفترة هاي صار في عندنا حركة قوية جدا، خاصة بآخر فترة بس رحنا على فرنسا، ما زالت موجودة وأتمنى هذا الشيء كان إيجابي جدا.